عطيوني الله يخليكم غير بلاد واحد في شمال افريقيا اللي كيصيفطوا النساء ديالهم يضربوا تماره في حقول الفراوله في اسبانيا. حتى بلاد الا المغرب. رجال بغاو النساء لانه بيغتصبوا. السلام عليكم خالتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، ديما جديد مع مملكة كرتونستان، مملكة العياشة مشرطين الحناك اللي قهرتهم الجزائر ينوضوا يرقدوا بها. المهم خوتي ما نطولش عليكم وخليكم تشوفوا الفيديو مع بعض، فرجة ممتعة. حيوان. صاريكم تخلعوا. ماشي مشكل، ضروري ماشي مشكل. ايوا ايوا سنترني راه. غادي نمشي باكية. صايمين بعدا هاد النهار، صايمين بعدا هاد النهار ياك. وانتم منين؟ من أزيلال تما. وليدي ما كاينش الثمن. شحال 17 ربيع. الثمن ما كاينش. وين عندنا الثمن نمشيو الغربة، بقاو بلادنا. هذه تجربة مزيان. زعما يعني لو كان عندنا تهاج بلادي بقينا بلادنا. شحال دابا كتزوجوا تقريبا؟ شهور. ايوا غترجعي توحشوا العائلة شوية. بلاد سير. كتهضر مع الراجل ديالها وكتقول له حق ال réseau ما عنديش، وهي واقفة مع العائلة ديالها، مع الصاحب ديالها. والراجل ديالها كتهضر معاه في التليفون كيقول لها مالك ما كتجاوبيش، كتقول له ال réseau عندي قليل، وهي واقفة مع العائلة ديالها. الخفيين يتعداو على العيالات المغربيات كيكونوا خارجين، ويقيل يتكرفص عليها الخفي، تخدم في النهار ويجي تخدم 4 سوايع ولا 5 سوايع، وليه زايد ديال الدار تشطب وتسيق وتصبن سليبات وصافي. ايوا هادشي اللي كاين لا اله الا الله. وعاد زيد الحكار الاخر فريكي فريكي. حنا راه كنشوفوا بعينينا، عينينا كنشوفوا بهم حرين. ولكن هاد الضجة اللي نايضه ديال المغاربة كيمشيو مع الكحل، واش الكحل عندهم فلوس؟ ما فهمتش. يعني هما كيمشيو على حساب الفلوس، كتقول لك كحلين كيتهلاو فينا نتوما يا مغاربة ما كتبغيوش تعطيو والو، ما كتقاصحين. يعني الكحل سخيا على المغاربة، يعني طماعات كيعمروا لهم القفه. المغربية يعني هي قادرة تمشي 10 اورو 100 درهم تمشي تعمر القفه ديالها، التقضيه ديالها، يعني تعيش بالكرامه ديالها، ولكن كطيح من السمعة ديالها. يمكن الرجالة ديالهم كيكونوا عارفين هادشي خصهم الفلوس في المغرب. مثلا وانت ما عادش قابل انت الاولاد، علاش كتقلب؟ يبقى خلات لك 3 الاولاد في المغرب وانت مقابلهم، علاش كتقلب ومصافطه هي؟ علاش انت كتقلب؟ يعني انت كتولي مراة والمراة كتولي راجل. وراه باينة صاحبي، راه باينة. المغاربة كيكونوا وقافين، يعني اللي نكاركاوش كيفاش كيتعاملوا مع المغاربة؟ وكاين هذاك اللي كاركاوات المغاربة ولا صبليون ولا الرومان، كتعجبو شي مغربية كيجي عندها كيقول لها صافي عشية دوزي عندي للبيت، كدوز عنده للبيت، لما دازت للبيت كيحبسها من الخدمة ويتكرفسوا على الخدامة بزاف. بالنسبة حنا للمغاربة اللي وقافين، وتا المغاربة ثاني بحال المغاربة، بحال صبليون، بحال هما كيستغلوا بنادم، بحال تا هما استغلاليين بحال. هادشي اللي كتسمعوا ماشي معاودوا له، يعني السيد راه عايش معاهم وخدام هنايا وكلشي كيشوفوا بعينه، فهمتي؟ كاين شي ناس تقريبا كيكونوا خدامين في يا اختي نسولك، كيقولوا دوك النساء اللي كيصيفطوهم رجالهم هنايا كيخونوهم، واش هادشي بصح ولا؟ خويا كاينات ماشي ما كاينينش. تقدر تشارك معنا تقول لنا غير داك الشيء اللي عارفه انت. يعني دابا انت عايشه هنايا، انت واش عندك الوراق ولا جاية على حساب خدمة موسميه من المغرب؟ جيت انا حارقه، جيت لهنا نيت بالفيزا، ولكن بقيت انا ما عنديش الراجل، ميت لي الراجل. وبالنسبة للنساء اللي كيجيو هنا، واش بصح النساء كيخونوا الرجالات ديالهم؟ راه كاينين اللي تيخون، كاينين. كاينه الاكثرية ولا شويش؟ لا كاينين. شكون هذا؟ واش راجلك هذا؟ Amigo. Mamá se tontería, habla bien. Ya está. Mi cámara, ese vete ahí, tú directo ahí. Tú vete para mi cámara, ok. Que no pasa nada. Hey, habla bien. Claro. Ya estamos hablando bien. يعني جا واحد انا جاتت واحد القواده هي اللي عرفت عليا باش نخرج نفسي، يعني هو اللي دايرهم قوادات الخيفي ديالو. يا هادشي اللي كيعرفوا، هذاك الشيء الاخر كيدير الفلوس، هي كتدي. Que están las cámaras, ¿eh? Toda la noche, friqui, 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 y están las cámaras, listo. La chica, todo grabado. Esto va para Marruecos, para la familia. هما شي من المرات كنكونوا محتاجين الماكله، كنجيب لك الماكله، كيقول لك نتقدى لك وتمشي معايا. Finca شي واحد المرات برا ال finca، كل مره فين كاين ثلاثه españoles، está una jefe, dos la fuera. هي الكرسي، ديك الكرسي فسخ له ال tourneuse ديالو و كنت لابسه القميجه حتى فاك الصدايف ديالها هيدايا بحال شي وحش. المهم تكا عليا وما قدرتش ندافع على راسي وكنضرب ونضرب في الجاج الطوموبيل، هو طيحني، بغا يغتصبني صحه ويحيد لي حوايجي، يحيد لي ويشد لي في بزاز، يشد لي في الفرج ديالي. بغيت غير حقي، لحقاش وليت تما ما عنديش غندير راسي قدام حبابي ونمشي راسي حاني. انا بغيت راسي يكون مرفوع غادي بلادي. انا وحياتنا غتدمر كامله، كلشي غيتفارق، كاين غير الفراق. انا اللي ولادي غادي يقلحهم ليا اساسا، والديا ما غاش يهزوني، حيت عندنا واحد القاعده انه المراه طلقت ما يهزوكش. وكنوجه النداء للخوت المغاربه اللي كانوا كيسمعوني، بالنسبه للفريزه ما طلع حتى شي وحده، راه التحرش كاين بزاف في ويلبا نواحد ويلبا، راه بزاف الشركات فيهم تحرش، ماشي غير اللي حنا فيها حنا. هذيك المشيه هي كانت هي المشيه اللي اكتشفت الغمه، هي هذيك. تما كنعرف السيده عندها علاقات، لقيتها قالبت السميات في التليفون، لقيتها تدخل المواقع الاباحيه بصراحه الله، لقيتها معارفه مع وحده ما تتسواش، يعني مطلقه ما عندها لا راجل لا والو. سمعت عليها بلا تشرب السيده تدير العلاقات، ومع هذه المراه دي ملي مشات هذه المشيه راه معاها 6 اشهر دوزت عاد حرقت، وحاليا حرقت هي وياها، قالت لك عاد تفرقوا في الكامبلو في اسبانيا، كل وحده وفين مشات. ومن هذيك العام دابا عام حاليا عمر درهم ما صيفطتها لاولادها ولا ليا، تتقول لي لا كنتي راجل طلقني وماك ما فهمتيش، مالك حاشاكم مالك حمار. وقالت لي انايا ما بقات تهمني اصلا حتى حاجه، حتى حاجه ما بقاو يهموها ولادها، ما بقى يهمها عراضها، ما بقى يهمها الاصل ديالها. هاد المراه قالت لك ما بقات تهمني حتى حاجه. ومعاها واحد السيده من الشهود ديالها قالت لي واحد الليله، قالت لي هادشي اللي سمعتي راه عجينه، يعني صيفطت شي audio مشبوه وفي الليل بحال السيده ما كانش normal. ومن تما المهم الليل راه ماشي على حساب الليل على حسابها، ما نسمعش الاثر ديالها حتى ليا غدا وتصيفط لك كيما دايره الاولاد، دوز لي اولادي نهضر معاهم. واخا قلت لها شنو هادشي اللي التصاور اللي عندك وهاد المواقع وهاد السيد اللي قال بالو السميه وتتقول لي راكي معصبه وباغي نهضر معاك ولا ما بغيتيش تهضر قولها، رد عليك شكون قالها لك؟ قلت لك شكون هاد السيد؟ قلت لي راه صديق من الايامات ال câblage، وانت في اسبانيا مع من؟ شكون اللي تيصورك؟ قلت لك، قلت لي معيوره عايرتيني، قلت لي ما هذيك حاشاكم، يعني ما عمر شي حاجه ما عمرها فتحت فيديو وقالت لنا ها انت مع من جالسه، دوز لك فلان دوز لك باش خاطرك يطمئن، وتطلب قالت لي سير تزوج لا بغيتي تتزوج، لا كنتي راجل وفيك شي نفس سير تزوج، ماك ما فهمتيش ماك حمار. تتكررها عليا كل مره الطلاق تجبدوا عليا. هي حاليا في اسبانيا حارقه ومعها لابد ما سمعت معها شي واحد اللي مسؤول عليها الاوراق، هو اللي تيود عليها، هو اللي قالت معها، وتتقول لي راه كاين شي خيريات تعطيهم الماكله شي، والفلوس ديالها تتقطع على المغرب لخوتها في سميتها تتصيفطها لخوتها، ما عارفش شحال تتصيفط. المهم اللي خدمته في المشي ديال 6 اشهر صيفطتها، واللي خدمت من بعدها صيفطتها لخوتها، وخاصها باش تصاوب الاوراق قالت لي خصك تجلس عام ولا اثنين من بعد تلقى عاد الخيانه. السيده قالبه السيد سميتو وقال دايره خويا، انا ما قاريش ما غنعرفش الفرونسي، وهي قالبها بالفرونسي وقالبه له السميه ومدايره خويا، وتتكتب له بالفرونسي وهو تيرد عليها بالعربيه. انا قراو هذا الشيء شي اصدقاء بحال خوتي بيني وبينهم، قلت لهم قرا هذا الشيء، قال لي راه كاتبه في السميه ديال السيد راك خويا، و profil الرايه ديال الطاليان، وكاتبه له راني معصبه وباغيه نهضر معاك ولا ما بغيتيش تهضر قولها وراه شي نهار تحتاج لي. هو رد عليها قال لها شكون قالها لك؟ المهم باختصار فاتت هذيك، قلت لها شنو هادشي؟ قالت لي راه صديق هذاك، وقالت لي ولا فيك النفس طلقني. وكاينه وحده اللي كما شفتوا خوتي كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش تشاركونا بارائكم وتعليقاتكم، وديروا لايك واشتراك للقناه اذا عجبكم الفيديو. طبعا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.